أصدقائنا الحلوين، عشان تبقوا شاطرين زي الأسد اشتركوا في القناة واعملوا لايك من الصباع اللي فوق. اشتركوا في القناة من الزرار الأحمر. وتعالوا نشوف الحدوتة. ياه، حيوانات الغابة عاملين دوشة جامدة جدا وعمالين يلفوا في أسراب وحاجة صعبة جدا. اقفي هنا يا كونجر وخدي بالك من الغابة، عشان أنا هخش أروح أكل سيمبا عشان جعان. ماشي يا أسد يا ملك الغابة، بس انت لازم تحكم على الحيوانات دول يبطلوا الدوشة اللي بيعملوها دي. أنا ابني الصغير ده ما بيعرفش ينام. أنا هقف هنا استناك وهحرس الغابة عقبال ما انت تأكل سيمبا وتيجي. طلعنا أخيرا من البحر يا بسيط، أخيرا طلعنا يا صاحبي. ياه، كان نفسي نطلع من البحر من زمان. تعالى بقى، ايه ده احنا على غابة. تعالى نشوف الغابة دي عاملة ازاي ومين الناس اللي عايشة فيها. احنا طول عمرنا عايشين تحت المية وما بنشوفش غير سمك ودلافين وبس، غير كده ما بنشوفش حاجة تانية. تعالى بقى نشوف مين اللي عايش هنا في الغابة دي. انا بسمع ان الغابة دي بيبقى عليها حيوانات قوية. ايه ده يا سبونجي بوب؟ ايه ده، انا مبسوط قوي. دي كلام الساحرة دي طلع الصح، قالت لنا خدوا الحاجة دي وهتلاقوا نفسكم فوق المية وهتعرفوا تعيشوا على الارض. يا سلام، هنشوف الحيوانات. تعالى يلا نخش جوه الغابة انا وانت. بس لازم ناخد بالنا جدا، عشان لا يطلع لنا حاجة كده ولا كده. بص، انت تحميني وانا احميك، واما نتكلم مع حد اوعى تقوله ان احنا جايين من تحت المية، لا يرمينا في المية تاني وما نعرفش نطلع. ماشي؟ فاهم يا بسيط؟ ومرة واحدة وهم ماشيين في الغابة لقوا قدامهم الكونجرو. استغربوا جدا، ايه الحيوان ده؟ وهو كمان استغرب منهم وقال لهم ايه ده؟ هو انتوا مين؟ وايه اللي جابكم في الغابة بتاعتنا؟ انا اول مرة اشوفكم النهاردة. انتوا مين بالظبط؟ انتوا شكلكم غريب على الغابة. انطقوا بسرعة. انا سبونجي بوب. بوب انتي مش عارفاني ولا ايه؟ ده انا في اغاني حاطة معمولة عليا. على ما تخافيش مننا قوي، احنا من الغابة اللي جنبيكوا واتمشينا كده ورجلينا جابتنا لحد عندكوا وقلنا ان احنا نخش نتفرج على الغابة. وما تخافيش مني كمان، انا كمان اسمي بسيط واحنا فعلا من الغابة اللي جنبيكو. وانتي بقى اسمك ايه يا حلوة؟ ومين البيبي اللي انتي شايلاه فيكي ده؟ انا الكونجر ودي بنتي. طيب طالما انتوا اغراب واول مرة تيجوا الغابة، تعالوا معي نروح عند الاسد تتعرفوا عليه، وهو هناك هيدلكوا ازاي تتفسحوا في الغابة بتاعتنا، لو انتوا فعلا جايين هنا عشان تتفسحوا. وخدوا بعضهم ومشوا ورا الكنجر عشان يروحوا للأسد، وكانوا مش عارفين هيقولوله ايه. وأول ما شافوا الأسد جات لهم حالة انبهار هما الاتنين، إذا كان بسيط ولا سبونج بوب. وبدأ الكنجر يتكلم ويقول للأسد لقيت الأغراب دول على أول الغابة يا أسد، فقلت أجيبهم لك تشوفهم وتشوف إيه حكايتهم، عشان هما بيقولولي إن هما من الغابة اللي جنبينا. الحيوانات دي يا بابا، هم دول أنا أول مرة أشوفهم في الغابة، هم شكلهم غريب عليه. عارف يا سيمبا، انتوا ايه حكايتكوا بالظبط؟ انا عايزة اسمع حكايتكوا كلها، ولو انتوا من الغابة اللي جنبينا قولولي اسم الاسد بتاع الغابة اللي جنبينا ايه، ملك الغابة عندكم. بسيط وسبونج بوب الاتنين خافوا جدا من الكلام اللي الاسد قاله، لان هم طبعا ما يعرفوش اسم الاسد بتاع الغابة ايه. احنا فعلا من الغابة اللي جنبيكوا، بس مش اللي جنبيكوا دي، يعني هي قريبة بس مش هنا، هي قريبة بس بعيدة. عارف يعني حضرتك ازاي قريبة وبعيدة؟ ده ايه الكلام اللي مش مفهوم ده؟ ما تقول كلام يتفهم، عشان لو ما قلتش كلام يتفهم انا دلوقتي حالا هأمر النمر يجي يقبض عليك ويحطك في قفص لحد ما افهم انت جاي الغابة بتاعتنا تعمل ايه. لا لا والنبي، تحبسنا ايه بقى؟ احنا سيبنا المية والفسح والحاجات الحلوة اللي احنا كنا فيها عشان نطلع فوق الارض نتحبس؟ تطلعوا فوق الارض؟ ايه الكلام ده؟
يعني انتوا كنتوا تحت الارض ولا ايه؟ ما تقولوا كلام عدل. لا، انا كنت عايش تحت المية يا اسد. انا اسمي سبونج بوب، وده صديقي بسيط نجمة البحر، وكنا عايشين تحت المية في امان لحد ما جه واحدة سمكة وقالت لي ان في مطرب بيغني لي وبيغني اغنية اسمها سبونج بوب، وان انا بقيت مشهور جدا. فحبيت اعرف ازاي انا ابقى مشهور جدا وانا مش عايش على الارض، فقلت اطلع اعيش على الارض عشان ابقى مشهور. فجيت اطلع على الارض معرفتش، كنت هموت. رحت لساحرة عشان تسحرني، وخدت معايا صديقي بسيط وهي سحرت لنا، وطلعنا على الارض هنا بس. يعني طلع شكلهم غريب، وكمان مش عايشين معانا في الغابة، وطلعوا كمان عايشين في البحر، شكلهم غريب. انا رأيي ان انتوا ترجعوا تاني البحر، دي احسن حاجة ليكوا. ولو مش هتعرفوا ترجعوا البحر بنفسكوا، احنا ممكن نجيب الساحرة بتاعة الغابة عندنا هنا، وهي تسحركوا ترجعوا تاني للبحر مكانكوا. وانا شايف ان ده حل حلو جدا. ماشي، انا موافق، بس ممكن بس قبل ما ترجعوني البحر تاني تودوني عند حمادة هلال اللي بيغني لي انا سبونجي بوب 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 اصفر كموني، عشان اقوله ان انا مش اصفر كموني، ان انا اصفر كناريا. ابني بقولك انت هنا في الغابة البني ادمين ما بيعيشوش مع الحيوانات. حمادة هلال ده بني ادم. ممكن طيب يا ملك الغابة تخلي سيمبا يفرجني على الغابة، عشان اما ارجع البحر احكي لاصدقائي الحيوانات اللي في الغابة مين؟ ايوه طبعا ماشي، روح يا سيمبا معاهم فرجهم على حيوانات الغابة. يا سبونج بوب انت وبسيط، احنا هنقف من هنا ونتفرج على الحيوانات. وقفوا يبصوا من بعيد، وجه أول حيوان وكان هو الشمبانزي. الشمبانزي من فصيلة القردة، بس هو أذكاهم لأن هو أقرب للإنسان. شمبانزي عدى النمر وكان واقف بعيد، وهم شافوه، وسبونج بوب اتبسط بيه جدا هو وبسيط. هو الحيوان ده اسمه ايه يا سيمبا؟ وهو مفترس ولا لأ؟ عشان احنا واقفين بعيد كده نتفرج عليه. اسمه النمر ومفترس طبعا. الحيوان اللي جاي بعده هناك ده الدنيا سور، وطبعا مفترس بياكل البني ادمين وكمان بياكل الحيوانات، وهو انقرض من زمان بس موجود في غابتنا بس. هنا مجموعة كبيرة من الحيوانات بتهاجر موطنها وبتجري زي ما انتوا شايفين كده، منهم الفيل الأمريكي والحمار المخطط والزرافة. لما شافوا الحيوانات رجعوا تاني للأسد عشان يجيب الساحرة وترجعهم تاني للمية لموطنهم الأصلي. يا أسد أنا مبسوط جدا باللفة اللي أنا شفتها في الغابة عندكم. أنا شفت جميع الحيوانات. أنا عايزة أعرف إيه الحاجة اللي جنبك دي؟ هو إيه الكائن ده يا أسد؟ أنا أول مرة أشوفه. أنا مبسوط إن أنت اتبسطت يا سبونج بوب، ودي مش كائن غريب، دي ساحرة الغابة. هي دي اللي هترجعك موطنك الأصلي وتخليك تقدر تنزل البحر تاني. هي دي يا أسد الساحرة الشريرة عندكم؟ دي شكلها غريب قوي، وكمان شكلها يخوف. أنا خايف لما ترجعناش البحر وتاكلنا. ما تخافوش مني وما تاخدوش بالمظاهر. أنا دلوقتي هرجعكوا البحر، هقولكوا كام كلمة، بعديها تروحوا تقفوا عند البحر وهتنزلوا في البحر تاني يا حلوين. جلا جلا جلا، خدهم يلا ووديهم البحر يلا. جلا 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 جلا، خدهم يلا ووديهم البحر يلا. يلا روحوا عند البحر. وراحوا عند البحر، وفعلا البحر شفتهم لتحت.